واش لا فامي صباح النور. واحد القصه قريتها البارح خفيفه ظريفه وحبيت نشاركها معكم. سمعتها للاخر باش تعرف شني كاين. قصه واعره بزاف. واحد الشخص دا الزوجه ديالو داها عند الشيخ على اساس يقرا عليها القران، على اساس بان فيها الجن. المهم ديك الشيخ بدا كيقرا. واحد الساعه تكلم ديك الجن، قال له ديك الشيخ خرج. قال له ديك الجن لا. قال له خرج. قال له ما خرجش. قال له الشيخ غتخرج رغما عنا. جا هو ديك الجني قال له نخرج بالحق بشرط واحد. قال له ديك الشيخ غتخرج بلا شروط، كاين شي شروط. جا هو ديك الجني قال له اسمع الشرط ديالي والاولاني. قال له يلا قول لي هاد الشرط. قال له غنخرج منا وغندخل في الراجل ديالها، في الزوج ديالها. شنو من الزوج ديك الساعه؟ الزوج خاف، الراجل ديالها خاف، هو اللي داها عند الشيخ وخاف. جا هو ديك الشيخ قال له لا. قال له ما تدخلش فيه. قال له ما عرفتيش علاش خصني ندخل فيه. قال له ديك الشيخ علاش؟ قال له حيتاش ما كيصليش. ديك الشيخ قال له عرفتي شنو غنعمل؟ خرج من المراه، خرج من السيده وبقى قدام الدار ديالهم، واذا ما كانش كيصلي ديك الساعه دخل فيه. قال له ديك الجني واخا صافي. المهم دازت مده، واسمع مزيان دابا، اسمع مزيان. دازت مده وديك الزوجه ديك السيد غتصوني على ديك الشيخ كتشكرو. جا ديك الشيخ قال لها وكيفاش الاحوال الزوج ديالك؟ قالت له الراجل ديالي هو الاولاني كيمشي نتجامع دابا، وساعه ساعه هو اللي كيفتح باب الجامع. شنو استنتجنا هنايا؟ استنتجنا بان المراه ما كان فيها لا جني لا والو. المراه كانت عامله الخطه مع الشيخ للاساس باش الراجل ديالها يبدا يصلي، وما كانش كيصلي. عيات عليه صلي صلي صلي، وعملت له هذه الخطه هذه. كيد النساء المحمود. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.